قول اتكلم قول المطاف مالك. مفيش ميه يا مطاف، مفيش ميه يا مطاف. ايه ده العربيه متسرقه؟ بس تعمل حاجه المايه دي. ايوه قول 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 قول. المسلمين والله بنطف، وده غلط، ده حرام، ده لما يولع في كل كنيسه شويه ده حرام بالسرعه، يولع في التكاكين وفي المحلات الخاصه بتاعتهم. ليه هم عملوا لنا صار؟ عشان كده ما بطلوا مسلمين. مسلمين جوه هنا، الكنيسه جوه.